بالك يعض، قلت لك ما تجيش. نشوفوا واش داروا المغرب اليوم. هي تشوف نظام الضغط تاع المغرب في الشوط الاول، كانوا غالقين كاع les choix de passe ولا خيارات تمرير لحامل الكره. الحل الوحيد هو تغيير الجهة ويسي يخرج على المدافع المحوري الايمن، ومن بعد يديروا ترحيل ولا le coulissement، ارفد قشك ورحل الجهة اليسرى. تنزانيا دائما كانوا يلقاو قدامهم كثافة عددية في الجهة اللي يحبوا يخرجوا منها الكره، بنظام ضغط تاع 4-2-3-1 وبكتله جد متماسكه، très compacte. كانوا يديفونديو في 19 متر، 19 متر فيها 11 لاعب، كل لاعب يعس متر. جوز نتايا. هذا افضل نظام دفاعي يقدر يحط فيه المدرب اللاعب تاعو، حتى الا كان سيء دفاعيا صحابو راح يغطوهم بزاف. هم غاشي. جا زياش حب يدي الكيل، حب يدي القيس تاع ال gardien تاع تنزانيا. شحال يسوى؟ والو، يسوى بيت في الشبك. هاي 1-0. صح، شوف الكره تاع بيتادي وين يلعبها. يلعبها في القائم الاول اليمن للاعب الطويل اللي يروح يحرر نفسه. ما هذا يا نصيري؟ حبيبنا راح يدير le pressing على امله، راح يدير عليه الضغط. ديروا في داركم. دار به املاح، تفتحت كاع، خرج اوناحي demanda ما بين الخطوط. كان لازم l'arrière يخرج على اوناحي، ما لا libéra زياش على الطرف باش يلعب في القائم البعيد. لعب عند الجول اونطريناه، حتى نصيري ما مدلوش. ما تديش تربح. هنا لو كان تشوف تلقى تنزانيا كانوا bloc bas. شوفوا واش داروا لهم المغرب. يطلع شيبي، شوف كيفاش جبد عليه défenseur، ارواح نطعم لك، غير جا خلى ظهره فارغ، راح فيها الزلزولي. ال défenseur تاع تنزانيا نخبرك في ودنك، ارواح اجبد ادنا دير جول بعيده. صح، ما عينك لهنا واش كاين تما؟ تدرج بالكرة، يفرش السيد في الارض ويمشي. يخرج يلقى حكيمي يمدلو، يروح يدير appel de balle ولا طالب للكرة على الطرف، اعطيني لهنا. صحة، حكيمي يرجع الكرة للناحي وشوف كيفاش يدير appel ولا طالب الكرة، يخرج مع défenseur باش يفتح l'angle ولا الزاوية اللي راح يوزع منها الناحي. زلزولي مفيكسي حبيبنا هذا اللي راهو معاه، والنصيري يدير appel contre-appel ويمشي في دار défenseur في باطل بصح راطه. هي على كل حال ما طولت شويه، ال joueur تاع تنزانيا تقلق باش يدوش، بعتو l'arbitre يدوش. شوف هنا نايف اكرد كيفاش طلع بالبالون، ربح كاع داك l'espace، كلا مساحة ومشى، جاب الزيادة العدديه، مدها لل joueur. وشوف حكيمي كيفاش dédoubla لحقاتو تم تم. شفنا ناحية يتراجع شويه، يحوس على الكره في القدم، معدلي يمشي يحوس على الكره في المساحه، راح يقرب من حكيمي يفتح له ligne de passe. بعد شوف الترويض الموجه، le contrôle orienté، كيفاش وجه روحه للمرمى، يخرج له عدلي يدير عليه l'appui ولا عملية الاسناد ويلعب لهم لمسه واحدة en déviation، يعاود يخرجوا في المساحه. واش كاين تماك؟ خبط، اوي اوي اوي. هادي قال لك واسمها مدلين نرد لك، شد مد خذ واعطي وراك هاك هاني ديرتشو. تنزانيا هنا دا بالون بالو في القرية سعيده، ضربوا ب tacle تلف له la mémoire. راه بالون تحول سريع، رجعت لي بين الخطوط، يكون بمثابة لاعب المحطه، le joueur appui. يخرج عليه الظاهر ويخرج عليه لاعب اخر، deux joueurs خرجوا عليه. شوف يفرغ المساحة الحكيمي ويمدلو في هذيك المساحة ولا في l'intervalle اللي فرغت. هاي راه يمشي حكيمي لهذيك المساحه، ومن بعد cibla direct النصيري بلا ما حبس، حوس عليه في المساحة اللي في ظهر الدفاع، لقاه، خبط، oh là là. لا.